فين دلوقتي يا جماعه؟ ها؟ احنا فين دلوقتي؟ المترو واحنا طالعين على المترو على القطار. احنا فين يا جماعه؟ احنا في محطة السلام. اه مفيش تكييف ومفيش اي حاجة والناس اتخنقت وفي عيال اغموا عليها. انت صح كده قديه في القطر يا فندم؟ ما احنا بقالنا اكتر من تلت ساعه اهو. وكانوا واخدين الابواب. الرجاله دي اللي فتحت لنا الباب. الرجاله دي اللي فتحت الباب. مين احنا اللي منينا فينا اللي فتحنا الباب وسايبيننا بنموت.